السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله الذي علم بالقلم وعلم الإنسان ما لم يعلم وأرسل إلينا رسوله النبي المكرم سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ورضي عن أصحابه وتابعيهم بإحسان ومن سار على سننهم فعلم وعلم وتعلم. أما بعد، رئيس الحفلة المؤقت وأساتذتي وإخواني، أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة مهمة حول الموضوع الوقت هو الحياة فلا تقتلوه. إخواني الكرام، لقد أرشدنا الله في كتابه الكريم على لسان نبيه العظيم إلى أهمية الوقت والتوقيت في حياتنا وأعمالنا، فرسم لنا الأحكام الشرعية وحدد لنا أوقاتها ومواعيد أدائها، وحذرنا من التساهل والتجاوز بها عن توقيتها، وفي ذلك منه سبحانه وتربية لنا على تنظيم الأعمال والقيام بها في مواقيتها المحددة. فقال عز وجل: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. زملائي الأعزام، إنكم على علم جم بأن تضييع شيء أمر منكر قبيح جدا، ولكن فوق ذلك المنكر أن يضيع الإنسان وقته، لأن الوقت هو النعمة الأولى التي أعطاها الله سبحانه وتعالى الإنسان من نعمه الثمينة، فلذلك هو الأغلى والأثمن والأنفس من كل نعمة حتى من كل شيء. كما يقول الوزير الصالح يحيى بن هبيرة: الوقت أنفس ما عنيت بحفظه، الوقت أنفس ما عنيت بحفظه وأراه أسهل ما عليك يزير. الوقت هو الشيء الذي يشبه روح الإنسان إلى حده، لأنه كما يمنح الإنسان الروح في حياته مرة واحدة فقط وهي لا تعود أبدا إذا فاضت، كذلك الأيام والساعات لا ترجع إذا مرت ومضت وأتيحت مرة واحدة فقط. فمن ضيع هذه الفرص الذهبية المتاحة فلا يستطيع أن يستدركها بعد انقراضها أبدا. وحسبكم أن تعلموا أن الله تبارك وتعالى قد أقسم بالزمن في مختلف أدواره في كتابه الكريم في آيات جمة، إشعارا منه بقيمة الزمن وتنبيها إلى أهميته. فأقسم جل شأنه بالليل والنهار والفجر والصبح والشفق والضحى والعصر، فمن ذلك قوله تعالى: والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى، وقوله تعالى: والفجر وليال عشر، وقوله تعالى: والليل إذا أسعس والصبح إذا تنفس، وقوله تعالى: فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق، وقوله تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر، وقوله تعالى: والضحى والليل إذا سجى. أما السنة المطهرة النية فالبيان فيها أسرع وأوضح وأظهر من الشمس أيضا، فقد جاء فيما رواه البخاري في صحيحه والترمذي في جامعه وابن ماجه في سننه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. أيها الحاضرون الأجلة، الزمن نعمة جلة ومنحة كبرى، ولكن أقول بأسف شديد إن قيمته عند الفلاسفة غير قيمة عند التجار، وغيرها عند الصناع، وغيرها عند السراق، وغيرها عند العسكريين، وغيرها عند السياسيين، وغيرها عند الشباب، وغيرها عند الشيوخ، وغيرها عند طلبة العلم وأهله. اعلموا أيها الإخوان أن مسألة الوقت أهم وشأنه أعظم من المطعم والمشرب والملبس والنوم، لأن له تأثيرا بالغا في بناء حياة الإنسان الهادفة النبيلة والسيرة المثالية والقيم الخلقية. أيها المستمعون الكرام، انتهزوا الوقت كل الانتهاز، لأنه كالسيف فإن لم تقطعوه يقطعكم، ولذلك يقول الله تعالى: وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى. فإذا تفوتنا هذه الفرصة الذهبية لا ينفع الشيء بسوى الحسرة والندامة. أكتفي بهذه الكلمات، وفقني الله وإياكم. السلام عليكم.